هو الذي ولقد أرسلنا حاميم فقضاهن وقالوا إن الذين ومن آياته إليه يرد حاميم فاطر السماوات والذين ذلك الذي ومن آياته وتراهم وكذلك أوحينا والذي نزل من السماء. ارجع من هذه الصفحة 300 صفحة وقل بأي آية تنتهي. ثم أنزل الله دقيقة اصبر دقيقة الكمبيوتر ما يلحق به. طيب 300 صفحة قبلها بأي آية تنتهي الصفحة؟ ثم أنزل الله سكينته. هسه راح نصعبها أكثر. ارجع آية راح يقرأ بالشكل القهقرائي. آية راح يرجع. قبلها أي آية؟ لقد نصركم الله. قبلها أي آية؟ قل إن كان آباؤكم قبلها يا أيها الذين آمنوا خالدين فيها قبلها يبشرهم ربهم قبلها الذين آمنوا قبلها أجعلتم قبلها إنما يعمر قبلها ما كان للمشركين قبلها أم حسبتم قبلها ويذهب قبلها قاتلوهم. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ يبشرهم ربهم. صفحتين بعدها يريدون أن يطفئوا. صفحتين. انفروا خفافا. صفحتين. فلا تعجبك. صفحتين. كالذين من قبلكم. صفحتين. استغفر لهم. 5 صفحات. التائبون العابدون. 5 صفحات. وإذا تتلى عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. 10 صفحات بعدها. فلولا كانت قرية. نهاية الصفحة أي آية؟ ولا تدع من دون الله. الكلمة الأخيرة. الظالمين. صلوا على محمد وآل محمد. يلا هسه بالفارسي إن شاء الله، بس أنا ما أدري الدنمارك شلون أمشي. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. أحد الإخوان أخي يعطي رقم صفحة. تفضلوا مولانا. 313. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب الأستاذ حبيب الغالي الدكتور محمد مهدي، ما هي السورة؟ سورة طه الجزء 16. هذه الصفحة في جانب اليمين. هذه السورة تبدأ من أي صفحة؟ 312. بأي صفحة تنتهي السورة؟ 321. ولهذه السورة 135 آية. أحسنتم. بداية الصفحة أي آية؟ وأنا اخترتك. نهاية الصفحة أي آية؟ ولقد مننا. الكلمة الأخيرة أخرى. في أي مكان نزلت السورة؟ في مكة. ابدأ من بداية الصفحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أحسنتم. طيب الله اعطينا رقم صفحة اللي اليوم الزاحة منه. اعطينا رقم صفحة. 425 صفحه 425 تقاضا کردند عزیز ما. خب صفحه 425 جناب استاد دکتر محمد مهدی حقگویان، سوره مبارکه احزاب، جزء 22. این صفحه سمت راست هست. از چه صفحه شروع میشه این سوره؟ 418. چه صفحه تموم میشه این سوره؟ 427 و 73 آیه هم داره این سوره. احسنتم. خب اول صفحه چه آیه؟ ترجی من تشاء. آیه آخر صفحه؟ ان تبدو. کلمه آخر؟ علیما. از اول صفحه تلاوت کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. ترجی من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. جناب آقای دکتر حقگویان، صفحه بعدی اولین آیه رو لطف کنید به یه روایت مختلف بخونید، ورش بخونید. بسم الله الرحمن الرحیم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن
ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. آقا من خیلی لذت بردم از آهنگت، واقعا عالی بود. این چه روایتی بود شما تلاوت کردی؟ روایت ورش. صفحه بعدی با چی شروع میشه؟ يسألك الناس عن الساعة. صفحه بعدی. الحمد لله. صفحه بعدی. افترى على الله. صفحه بعدی. لقد كان لسبأ. صفحه بعدی. ولا تنفع الشفاعة. صفحه بعدی. قال الذين بعدی. ويوم يحشرهم بعدی. قل جاء الحق بعدی. وإن يكذبوك بعدی. وما يستوي البحران بعدی. وما يستوي الأعمى بعدی. والذي أوحينا بعدي هو الذي جعلكم بعدي ولو يأخذ الله بعدي واضرب لهم بعدي وما أنزلنا بعدي وآية لهم بعدي إن أصحاب بعدي أولم يروا بعدي والصافات بعدي ما لكم بعدي يقول أئنك بعدي وجعلنا بعدي فلما أسلم ارجع من هذه الصفحة 300 صفحة وقل بأي آية تنتهي الصفحة. وهو الذي جعلكم صبر کن برادر من، صبر کن. خب با چای تمام میشه؟ وهو الذي جعلكم. حالا میخوایم سخت‌ترش کنیم، آیه به آیه برگرد. آیه قبلیش قل أغير الله آیه قبل لا شريك له قبل قل إن صلاتي قبلی قل إنني هداني قبلی من جاء بالحسنة قبلی إن الذين فرقوا قبلی هل ينظرون قبلی أو تقولوا قبلی أن تقولوا قبلی وهذا كتاب قبلی ثم آتينا قبلی وأن هذا قبلی ولا تقربوا صفحه بعد هل ينظرون دو صفحه بعد قال ما منعك دو صفحه بعد يا بني آدم دو صفحه ونادى بعد أصحاب الجنة دو صفحه والبلد بعد الطيب دو صفحه بعد واذكروا إذ جعلكم 5 صفحه بعد قالوا آمنا برب العالمين 5 صفحه بعد واكتب لنا في هذه الدنيا 10 صفحه بعد واذكروا إذ أنتم قليل با چای تمامش صفحه وما كان الله ليعذبهم کلمه آخر يستغفرون. صلواتی خط بفرمایید. إخواني يعني بينكم ما بين الله. أولا هالليلة مناسبة مولد الزهراء سلام الله عليها، والثانية انتوا شفتوا اليوم نابغة، اتصور لحد الآن ما شايفين شي نابغة، صح أو كلام أو اشتباه؟ انتوا ما شفتوا شيء لحد الآن. أريد منكم